واخيرا بقى هنخش العالميه وهنجرب البيك. بعد ما جربت كميه مسحبات هنا في مصر تقطع القلب، هنجرب بقى اخيرا المطعم اللي لازم تجربه عشان يتقال عليك صانع محتوى حقيقي في الاكل. لما تاكل منه بقى وتقول ده اجمد مطعم في العالم، وان اللي ما كلش من البيك ما كلش قبل كده، وان لو فتح في مصر هيقفل كل مطاعم الفرايد تشيكن، وكل بقى الكلام الاوفر ده كده هنشوفه النهارده هيبقى حقيقي ولا اي كلام. السلام عليكم، اهلا بكم في فيديو جديد مع احمد الشريف. الحقيقه يا جماعه كنت قاعد لا بيا ولا عليا، لقيت بقى صاحبي وقريبي خالد بيه كده المحترم بيقول لي انه وصل اسكندريه وجايب لي معاه المنيو بتاع البيك كله، فاحب الحقيقه اشكره على الواجب الكبير ده جدا. قبل ما نبدا جاب لنا بقى ايه معاه؟ 3 وجبات، وجبتين كمان ووجبتين كمان غالبا سمك وجمبري، وثلاث سندوتشات كمان او اكتر، ودي بقى كيسه مليانه عيش وصوصات وحاجات كتيره قوي قوي، مش عارف هبدا بيه. هرتبهم بقى كده واسخنهم في الاير فراير عشان القرمشه ما تروحش منهم، وهنراعي برده حته ان هو مش هيبقى فريش قوي واحنا بناكل. يلا بينا بقى نبدا باول حاجه، وهي نبدا اول حاجه بقى بوجبه البيك العاديه خالص. طبعا هي بتيجي جواها كده عيش، وجواها بقى كده بطاطس وقطع الفراخ، قطعه 2 3 4 قطع. نبدا بقى كده اول حاجه بالصدر، نقول بسم الله. بصوا الحقيقه طعمها حلو قوي. طبعا هو انا مراعي جدا موضوع ان هي مش فريش ومش طازه، وان لو فريش هتبقى احلى من كده بكتير، بالذات في موضوع القرمشه ده. كان باين ان الطبقه دي هتكون مقرمشه بس مش قوي برده زي الفرايد تشيكن اللي بيبقى هنا، بس بصراحه التوب فعلا. وزي ما كله كان بيتكلم ويقول التتبيله بتاعته خرافيه. بصوا التتبيله واصله لحد جوه ازاي، فراخ طعمها نضيف جدا ما فيهاش صفاره خالص، رغم ان هي بيعتبر بايته يوم. فالحقيقه كقطعه صدر يعني لا حلوه كبيره حقيقه وتقيله. شوف كده ممكن مثلا الدبوس ندوق كده، نقول بسم الله. طعمها حلو برده، التتبيله هنا مش بعيده خالص عن الموجوده في الصدر، برده تتبيله حلوه جدا برده وواصله لحد جوه. انا الحقيقه لغايه دلوقتي شايف ان الموضوع حلو بس لا يعني ما انبهرتش قوي برده لغايه دلوقتي. طبعا انا مش هقدر اجرب الوجبه دي كده كلها، كفايه حتتين كده كلناهم فهمنا الدنيا ماشيه ازاي، عشان لسه في حاجات تاني كتير الحقيقه موجوده. هنروح بعد كده بقى نشوف المسحب اللي مكسر الدنيا هنا في مصر، وان كل الناس بتحاول تجري وراه هو بيعمله ازاي. يلا بينا نخش بقى على وجبه المسحب العادي، ودي تكون مسحب كده 7 قطع، وبيكون برده اكيد جاي معاها كده عيش وصوصات. طبعا برده نبقى نحطهم كده ندوقهم، ما ندوناش مع الفراخ اللي في الاول. شوف بقى الوجبه، طبعا البطاطس هتكون شهادتنا فيها مجروحه يعني عليا. شوف بقى هذا الشيء اللي مدوخ مطاعم مصر كلها وراه هيبقى عامل ازاي. دوق بقى كده نقول بسم الله. بص هو الحقيقه مش عارف اقول ايه، يعني متعود ان حاجه تبقى جايه لي اقول عليها حاجه وحشه يعني. طبعا يشكر استاذ خالد وكل حاجه، هو مش وحش وممكن يكون احسن من اللي فعلا موجودين في مصر كلهم، بس انا الحقيقه حطيته في مكانه يعني، او من كتر كلام الناس البلوجرز اللي جربوه كانوا حاطينه لي في مكانه. جايز انا عشان حطيت توقعات عاليه فهو موضوع بالنسبه لي مش حلو، لكن هو في الاخر عادي. انا شايفه عادي بصراحه، مش حاجه جامده قوي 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 زي ما الناس موصلها لنا. جايز عشان الموضوع برده مش فريش عنده ولا لا، الله اعلم. جايز هنجربه كده مع صلصه المسحب اللي بيكون جاي معاها كده. نقول بسم الله. الصوص فرق كتير يعني، خلى الطعم احلى بكتير. نجرب كده التوميه بتاعته، بس احقاقا للحق الحقيقه هنا التتبيله والفراخ نفسها بصراحه لا احسن بكتير من الحاجات اللي جربناها في مصر يعني. التوميه بتاعته حلوه بس مياله شويه للحاجات الجاهزه كده يعني. بالنسبه لي بصراحه التوميه السوري لا احلى بكتير. شوف بقى اخر حاجه كده صلصه الكوكتيل دي، عشان يبقى قربنا الصوصات كده كلها بالمره هنا. حلوه، يمكن تكون دي احلاهم بالنسبه لي. طيب تعالى بقى ندي كده للمسحب فرصه ثانيه لما يكون سبايسي، ونشوفه هيبقى عامل ازاي. يلا بينا نجرب بقى كده المسحب لما يبقى سبايسي، مكتوب كده عليه ان هو حراق. نديله فرصه بقى ثانيه كده ونشوف. هنا الحقيقه شكله ايه، سبايسي يعني، شكله نار نار. بصوا كده حتى شكلها من غير القشره عامله ازاي. جربوا كده الاول لوحده ونقول بسم الله. فرق ياما قوي عن العادي، تحفه جدا جدا جدا، رغم ان انا ماليش في السبايس الحقيقه. تتبيله الفراخ الحقيقه وطعمها خرافي خرافي قوي قوي قوي، وفعلا المنظر ده كده لا مفيش حد في مصر الحقيقه يقدر يعملها يعني، او ما شفتش حد في مصر عمل حاجه زي كده قبل كده الحقيقه. فالسبايسي عنده الحقيقه في المسحب احلى بكتير جدا من العادي. جربوا كده طيب مع التوميه مثلا. ميكس التوميه الحقيقه مع السبايسي كده، واحد يبقى هادي كده واحد يبقى حامي، خرافي الحقيقه. فالمسحب كده بتاع البيك يستاهل الضجه اللي عليه دي ولا لا؟ اعتقد لو هيبقى فريش وهاكله حلو جدا هناك ممكن يستاهل فعلا الضجه دي. نروح بقى بعد كده لاخر وجبتين معانا في الفراخ، وهم بيك از واحده قطع صدور فراخ وواحده قطع وراك فراخ. شوف كده الصدور هنا بقى بطاطس حاطط لنا شيبسي كمان. هنا قطع بقى صدور كده عامله زي الستريبس، ومعاها بقى بطاطس كده شكلها زي الشيبسي، شكلها حلو قوي الحقيقه. دوق كده شيبسي نقول بسم الله. والله العظيم تحفه جدا. شوف متسخن وجاي وبايت، والله خطير. الوجبه بقى دي كده عباره عن 5 قطع كده من الستريبس، حجمهم صغير يعني، تحسها كده ان هي وجبه لايت الحقيقه. دي كده شكل القطعه الواحده. دوق كده نقول بسم الله. طعمها حلو الحقيقه، خفيفه كده خالص، مش فيهاش توابل كتير. طبعا طعمها قريب كده من المسحب اللي هو العادي مش السبايسي، شغال يعني. شوف بقى العيش اللي ما جربناهوش لغايه دلوقتي خالص.
بصوا يا جماعه، ده كده عيش جاي من السعوديه، مسافر وجاي بقاله يوم او يوم ونص كمان. متخيلين عامل ازاي؟ والله بطلبه هنا في مصر طازه، ما بيجيش بالكواليتي دي. ناخد بقى كده قطعه عيش، نحط فيها الستريبسايه وندبنج في الصوص بتاع الطرطار اللايت ده، تحفه الحقيقه. شوف بقى ايه الوراك. دي برده كده شكلها بتبقى عباره عن قطع كده من الوراك المخليه، ومعاها برده بطاطس الشيبسي دي. الحقيقه بطاطس الشيبسي بتاعتهم دي عجباني جدا، وعليها تتبيله حلوه جدا، احلى من البطاطس العاديه كمان، جامده قوي. برده الوجبه دي كده عباره عن 5 قطع كده فراخ صغيرين من وراك، حجمهم لا الحقيقه طبعا اصغر شويه من الستريبس، بس المفروض بقى ان القطعه دي كده مخليه من العظم، يعني على الاكل على طول زي الستريبس. فندوق بقى كده حته، نقول بسم الله. يعني طعمها الحقيقه شغال مش وحش، انا عشان ماليش في الوراك قوي الحقيقه، فبالنسبه لي دي تعتبر اقل حاجه جربتها في كل اللي جربته لغايه دلوقتي، مش ذوقي انا الحقيقه. يعني انا بالنسبه لي لغايه دلوقتي اكتر حاجه عجبتني المسحب السبايسي الحقيقه، تحفه جدا. دول كده وجبات الفراخ. تعالوا بقى نخش على وجبات السي فود عنده ونشوفها عامله ازاي. يلا بينا. عندنا بقى هنا وجبتين للسي فود. اول حاجه طبعا فيليه سمك، وتاني حاجه جمبري جامبو. نبدا كده بالسمك. دي كده شكلها عباره عن 6 قطع فيليه كده سمك، عامل زي المسحب في شكله، مع البطاطس طبعا برده اكيد والعيش والصوصات. يعني دوق كده حته، نقول بسم الله. بصوا، هو احلى حاجه في الموضوع ودي اهم حاجه بالنسبه لي انا، ان هو 0% زفاره، مفيش ريحه زفاره تماما. لكن انا طعمه عاجبني ولا لا؟ لا الحقيقه انا حاسس ان انا باكل سمك بطعم الفراخ، يعني مش مستصاغ بالنسبه لي الحقيقه طعمه كده خالص، ما عجبنيش قوي الحقيقه. نشوف بقى الجمبري. دي كده بقى وجبه الجمبري، عباره عن 10 قطع كده من الجمبري، شكله الحقيقه كبير جدا، جامبو فعلا زي ما هو كاتب. دوق بقى كده قطعه ونقول بسم الله. حلو الحقيقه، طعمه الحقيقه حلو جدا. طعم الجمبري كده الحقيقه متبل تتبيله كمان جميله قوي، بريدنج اللي عليه برده حلو مش وحش، احسن بكتير من اللي موجود في السمك. وطبعا برده 0% زفاره، ودي اهم حاجه بالنسبه لي في وجبات السي فود لما تجيبها جاهزه. فلو بقى انت ليك في السي فود، فالجمبري عنده الحقيقه لا تحفه جدا، ما تفوتوش. السمك انت وذوقك بقى، يعني انا مش جاش معايا الحقيقه. نروح بقى لاخر حاجه معانا وهم السندوتشات. يلا بينا. معانا بقى 3 سندوتشات. بيجي البيك طبعا، وده وراك فراخ برده بصوص باربيكيو، وده الحقيقه لسه انا مش عارفه وعشان كده هبدا بيه. الباكج عنده الحقيقه حلو جدا في السندوتشات. واو، شكل السندوتش الحقيقه تحفه قوي. يعني نقسمه كده ونشوف ايه ده من جوه. نستعين بالكفر بتاع الحاجات اللي قبل كده، نقطع بقى كده ونشوف. واو، كميه لايرز مش طبيعيه. ندوق بقى كده نقول بسم الله. ساندوتش كده بقى عباره عن شريحتين فراخ كده شبه المسحب، مع بقى صوص كده وخيار مخلل وجبنه ورومي مدخن. طعم بصراحه تحفه قوي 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 قوي. يعني انا بجد الساندوتش ده كده احلى حاجه في كل اللي كلته لغايه دلوقتي. العيش تحفه طبعا جدا، ومع السفر ومع كميه الحشو دي ماسك نفسه الحقيقه ومش متبهدل خالص. لا الساندوتش ده الحقيقه كده بالنسبه لي بيرفكت. شوف بقى اللي بعده، خد الدجاج بالباربيكيو. بصراحه شابوه للناس اللي بتسخن هنا، اللي هو المدام. يعني ريحه الباربيكيو الحقيقه والجبنه فظيعه من دلوقتي. نقسم برده هنا كده ونشوف. ساندوتش برده كده عباره عن قطع من وراك الفراخ برده مع الجبنه كده وصوص الباربيكيو والخيار. دوق بقى كده نقول بسم الله. طعم برده الحقيقه تحفه جدا جدا. كميه الحشو الحقيقه مع الجبنه والخيار المخلل والصوص حلو جدا، وبرده العيش وكل الكلام الحلو اللي قلته في الساندوتش اللي فات برده موجود هنا بالظبط. بس انا ميال اكتر للساندوتش اللي فات الحقيقه، عشان انا زي ما قلت لكم بحب الصدور اكتر من الوراك. هنا كمان يعتبر مفيش طعم رومي مدخن في الموضوع، فده بالنسبه لي الحقيقه اقل حبه من اللي فات. تعال نشوف بقى اخر ساندوتش واشهر ساندوتش عندهم، وهو بيج البيك. يلا بينا خش بقى ليفل الوحش في السندوتشات. انا عايز اقول لكم حجم عملاق، متخيلين ده كده كله عرض سندوتش. يا نهار ابيض ايه كل ده؟ بصوا انا في حياتي عمري ما شفت سندوتش يعني بالشكل ده. يعني واضح ان فعلا كلام الناس عن المطعم ده ان هو جامد وما حصلش وبتاع، بدات احس ان هو حقيقي دلوقتي بصراحه من السندوتشات اللي عنده. انا حاسس السندوتش ده كده وزنه نص كيلو تقريبا. يعني نقسمه برده كده ونشوف عامل ازاي. شكله بقى كده من جوه عباره عن قطعه فراخ كبيره جدا مع كل سلو تقريبا، وقطعه جبنه خيار وصوصات وحاجات كتير قوي. دوق بقى كده نقول بسم الله. لا لا لا، بصوا يا جماعه، مهما حاولت اشرح لكم فعلا الساندوتش ده عامل ازاي، انتوا مش متخيلين فعلا كل الافوره او كل الحاجات اللي شفتها وحسيت ان هي اوفر في الساندوتش ده، لا الحقيقه مش من فراغ. فعلا ده بالنسبه لي انا على الاقل، رغم ان هو يعتبر مش فريش، بس ده من المكونات اللي اكلتها جوه كده اجمد ساندوتش فراخ انا اكلته في حياتي لغايه دلوقتي. كميه حشو وكميه اطعم متناسقه وجامده جدا مع بعض، تحفه جدا جدا جدا. طعم الفراخ الحقيقه مع الجبنه مع الصوصات اللي هم حاطينها اللي قريبه قوي من الكول سلو فظيع فوق مما تتخيلوا فعلا. فالحقيقه انا بالنسبه لي شايف ان من باب اولى الحقيقه لو احنا عايزين نقلد البيك في حاجه فنقلده في السندوتشات. السندوتشات عنده الحقيقه احلى بكتير قوي من الوجبات من وجهه نظري انا الحقيقه. فعلا مفيش سندوتش كلته لغايه دلوقتي الا ومعلم في دماغي قوي، وفارق بكتير جدا جدا عن الموجود عندنا في مصر. وبس كده ترشيح انا الحقيقه ورايي الشخصي، السندوتشات عنده تقريبا بالمنظر ده كلها هتبقى جامده جدا. ولو انت عايز وجبات فوجبه مسحب البيك السبايسي والجمبري، دول اكتر حاجتين عجبوني قوي في اللي جربتهم النهارده.
النهارده. ده طبعا لو حد هيجيب لك حاجه من السعوديه، اما لو انت هناك بقى فدول برضو اعتقد هيبقوا احلى حاجه ممكن تجربهم. وبس كده، ده كده كان لقائنا النهارده مع البيك لاول مره. ادعوا لنا بقى ربنا يكرمنا هنا في القناه ونجربه في دبي او في السعوديه قريب ان شاء الله. واتمنى تكون الحلقه عجبتكم واشوفكم بخير الفيديو الجاي. سلام.